في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأسرة هي النواة الأولى واللبنة والركيزة الأساسية لبناء المجتمع الإسلامي، وفي ظل الأسرة يتربى الفرد ويكون إما صالحاً وإما غير ذلك. وأيضاً في الأسرة تبنى شخصية الأمة. وفي ظل هذا الانفتاح الكبير والهائل لوسائل نقل المعلومة وتلقيها من وسائل تواصل اجتماعي وقنوات فضائية ومواقع ومنتديات على الشبكة العنكبوتية، نحن في حاجة ماسة إلى معرفة وسائل حماية هذه الأسرة من الأفكار الدخيلة التي يروج لها عبر هذه القنوات. ونسعد في هذه الأمسية المتلألئة في عقد فريد على نحر أبها البهية، في سياحة نقية وسياحة بريئة، في ليلة من ليالي الخيمة السياحية الدعوية الثامنة بأبها. نسعد معكم باستضافة ولقاء أستاذ أصول الفقه في جامعة أم القرى بمكة، الشيخ الدكتور محمد ابن إبراهيم السعيدي. حياكم الله يا شيخ محمد. يا مرحبا بك، وأسلم على إخواننا الحضور وأقول لهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحية أيضا مستأنفة لأحبائنا الذين يشاهدون أو سيشاهدون إن شاء الله هذا اللقاء عبر وسائل التواصل بعون الله إن شاء الله. حياكم الله يا دكتور محمد. الحقيقة لعلنا نبدأ في هذه الأمسية بوصف موجز لهذه الأسرة المسلمة، وخاصة الأسرة في بلدنا في المملكة العربية السعودية. نحن نسمع بأن لنا خصوصية، نسمع بأننا لسنا مثل الآخرين في خارج البلد، فلعلنا نجد وصفا لهذا الأمر لديك يا دكتور محمد. الأسرة أولا هذه المقدمة الجميلة أو هذا الطرح الجميل اشتمل على أكثر من سؤال أو سؤال واحد فيه أكثر من محور. فحينما تتحدث عن الأسرة المسلمة، الأسرة المسلمة الحقيقة هي امتداد لفطرة الله سبحانه وتعالى التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله. وهذه الفطرة هي أن يكون المجتمع يبنى على أب وأم وناشئة من هذين الأبوين. وسميت في اللغة العربية بالأسرة، والاشتقاق واضح فيها أو دلالة الاشتقاق واضحة فيها. فالأسرة أسرة لأنها تأسر المنضم إليها أو المنضوي تحتها، تأسره تحت فضيلة معينة وقضية معينة، وتأسره في قيم محددة معينة. لذلك في تقديري كان لهذا الاشتقاق أثر كبير جدا في معنى الأسرة وفينا حينما نريد أن نقيم أو نفهم الأسرة. فحينما يتمرد أحد أفراد هذه الأسرة أو يريد أو نلحظ منه قصد التمرد، فيقال له إن هذه الأسرة سميت أسرة لهذا الأمر، لأنها تأسرك وتحول بينك وبين أن تجعل لنفسك أو تتيح لنفسك المجال الرحب في أن تتصرف كما شئت وأن تفعل كما شئت. الأسرة لها سلطة الرقابة على الفرد فيها. كل هذه الأسرة لها سلطة الرقابة على الفرد، كل هذه الأسرة لها سلطة المسؤولية عن الفرد.
فكل طرف في هذه الأسرة مسؤول عن الآخر، فليست الأم والأب هما المسؤولان فقط عن رعاية الأبناء، بل نلحظ أن الأبناء لهم مسؤولية على الأبوين، رعاية الأبوين من جميع الجوانب، سواء كانت الرعاية التي هي بمسمى البر تجمعها دائرة البر، أو حتى الرعاية الأخلاقية، لأن كثيرا من الآباء يحجزهم عن التمرد على الفضائل، أو يحجزهم أو يمنعهم من الخروج عن الفضائل وجود أبناء لهم، لأنهم لا يريدون أن يخرج هؤلاء الأبناء عن الفضيلة. كثير من الأمهات يتمنعن أو يحول بينهن وبين الخروج عن الفضيلة بمختلف أشكال الفضيلة، الفضيلة القولية، الفضيلة الفعلية، الفضيلة القلبية أيضا، يحول بينهن وبين الخروج عن الفضائل وجود الأبناء. فالأبناء حاجز يحول بين الآباء وبين انتهاك القيم، والآباء أيضا حاجز يحول بين الأبناء وبين انتهاك القيم. هكذا هي الأسرة المسلمة، وهكذا هي الأسرة التي لها الخصوصية التي ذكرتم. حينما نقول نحن في المملكة العربية السعودية لنا خصوصيتنا، نعم لنا خصوصيتنا، لأننا مجتمع توارث القيم عبر منظومة أسرية تنقل قيمها، كل جيل ينقل قيمه للآخر. الأسرة من محاسنها إذا انتظمت انتظاما صحيحا أنها ليست فقط بناء أخلاقيا، إنما هي بناء معرفي أيضا، لأن الجيل السابق يقدم معرفته للجيل اللاحق عبر ماذا؟ عبر أداة الأسرة. فحينما تكون الأسرة غير عاملة بما هو مطلوب منها، أو غير عاملة بمنهج الأسر الذي يدل عليه الاشتقاق اللغوي لها، لا تعمل بمنهج الأسر هذا، فإنها لا تستطيع أن تنقل ثقافة الآباء للأبناء. في الوقت الحاضر نجد أن هناك ضعفا حقيقيا في نقل الثقافة، سواء كانت الثقافة المعرفية أو الثقافة القيمية، ضعف في هذا النقل. لماذا هذا الضعف؟ له أسباب عدة، لكن من ضمن هذه الأسباب ضعف سلطة الأسرة في تحقيق مدلولها اللغوي الذي هو الأسر والإحكام والإحاطة، فلا تستطيع أن تنقل القيم والأخلاق والمفاهيم والمعارف التي ورثها آباؤنا. كم فقدنا من المعلومات ومن المعارف في وقتنا الحاضر بسبب الانفصال بين الآباء وهم الجيل المتقدم وبين الأبناء. هذا الانفصال أدى إلى خسارة كبيرة جدا معرفية. كثير من معارف آبائنا، معارفهم القصصية، الروائية، التاريخية، معارفهم الشعرية، كل هذه المعارف، إضافة إلى ذلك معارفهم القيمية والأخلاقية، خسرنا فيها بسبب الانفصال بين الجيل الآباء وبين جيل الأبناء. فحينما نقول إننا مجتمع لنا خصوصية، نعم لنا خصوصية هذا التوارث، وأنا أزعم وأعتقد أنني فيما زعمت محقا أننا في المملكة العربية السعودية إلى يومنا هذا من أكثر المجتمعات على مستوى العالم أجمع، وبالأخص العالم العربي، من أكثر المجتمعات حفاظا على هذه الرابطة. لذلك هذه الرابطة تحفظ لنا كثير من الأخلاق والقيم، وينبغي ألا نفرط فيها وألا نستهين بمسألة خصوصيتنا أمام أي هجوم إعلامي أو نقد لقضية الخصوصية. جزاكم الله خير دكتور محمد، والحقيقة أن هذا فيه تفصيل كبير جدا، وأعتقد أنك أسهبت في هذا الأمر في الخصوصية التي ينكرها كثير من المجتمع، ولعل إنكارها هو من الأفكار الدخيلة على الأسرة، إنكار هذه الخصوصية وإنكار معنى الأسرة بمصطلحها الآسر لجميع أفرادها، وكون أن المسؤولية متبادلة بين الأبناء والآباء، وأنها ليست محصورة في جانب الأب والأم فقط. لعلنا يا دكتور محمد يعني يرد سؤال
أنا رب أسرة، وفي هذه القنوات في تناقل المعلومة وتلقيها، كيف أستطيع أن أحمي أسرتي وأنا المسؤول عنها أمام الله سبحانه وتعالى؟ نعم. أولا حينما أنا أتكلم كلام وأرجو أن يعني أكون أحد من يطبقه، نعم، وأعطر نفسي عليه على تطبيقه. في التربية ينبغي أن يكون جزء مهم مما نربي عليه أبناءنا المسؤولية الأخلاقية. الشائع الآن أننا نشعر أبناءنا أننا نحن المسؤولون عنهم أخلاقيا، نحن المسؤولون عن تربيتهم، نحن المسؤولون عن أن لا ينحرفوا أخلاقيا يمنة أو يسرة. قليل منا من يسعى إلى أن يؤصل فهم أو تحميل الابن نفسه أو الفتاة نفسها، تحميلها الشعور بالمسؤولية عن نفسها والشعور بالمسؤولية عن أسرتها، فهي مسؤولة. وهذه القدرة التربوية على تحميل الأبناء الشعور بمسؤوليتهم تجاه أنفسهم وتجاه أسرتهم، هذه تفتقدها كثير من الأسر. بل نحن في ظل الرخاء المادي ولله الحمد افتقدنا الحقيقة أو خسرنا كثيرا من طريقتنا أو من منهج آبائنا الأولين في تحميل أبنائهم معنى المسؤولية. يعني لو رجعنا إلى آبائنا أو أجدادنا وتذاكرنا تاريخهم لوجدنا أنهم يحملون الابن والفتاة المسؤولية، ليست المسؤولية فقط عن المطعم والملبس، بل المسؤولية على المحافظة على القيم والأخلاق والمسؤولية عن النفس، يحملونها الأبناء من في وقت مبكر جدا. فهذا حينما يحمل الابن المسؤولية عن نفسه أو تشعره دائما بالمسؤولية، فإنه يحمل عبء كبير جدا عنك في قضية إحاطته وحمايته من مخرجات العصر من الملهيات وغيرها. أنت تريد من يساعدك، فإذا أردت من يساعدك فابدأ بمحاولة أو السعي واكتشاف الطرق التي تحمل فيها أو تشعر ابنك فيها بمعنى ومفهوم المسؤولية الأخلاقية والمسؤولية التربوية والمسؤولية الثقافية. قد يرد سؤال من أحد الأحبة الحضور أو المشاهدين أو من فضيلتكم، قد يرد سؤال وهو: كيف نستطيع أن نحمل أبناءنا أو نجعل أبناءنا يشعرون بالمسؤولية؟ سؤال كيف هذه مشكلة كبرى، لأننا دائما نجد الآباء والأمهات يسألون هذا السؤال ويقول: كيف أستطيع أني أحمل ابني؟ كيف أحمل ابني؟ أنا أقول تحميل الابن المسؤولية أو إشعار الابن بالمسؤولية هذه تحتاج إلى محاولة اكتشاف. يعني لا يمكن أن تأتي إلى شيخ وتسأله وتقول: كيف أنا أستطيع أحمل أو أشعر ولدي بالمسؤولية؟ ولا يمكن أن تذهب إلى طبيب نفسي أو أخصائي اجتماعي وتقول له: كيف أستطيع أن أشعر ابني بالمسؤولية؟ أنا أؤكد للجميع أن الشيخ والأخصائي الاجتماعي والأخصائي النفسي سوف يجيبك بكلام عام ربما أنت تستطيع أن تقول أحسن منه. وقد سمعت أناس سألوا أطباء نفسيين ومشايخ وأخصائيين اجتماعيين وتربويين عن كيف نربي أبناءنا، كيف نحمي أبناءنا من كذا، فنجد أن هذا التربوي وهذا الاجتماعي وهذا الشيخ العالم الفقيه كلهم يحاولون الإجابة، لكنهم يتكلمون بكلام لو انفردت الأم وتكلمت ربما جاءت بأحسن منه، كلام نظري، وربما يقول الأب أحسن منه. إذن ما هو الطريقة الصحيحة؟ الطريقة الصحيحة أن تسعى أنت إلى اكتشاف ابنك، لأن لا يمكن أحد يقدم مقياس التربية. أصعب مهمة في الحياة ما هي؟ التربية. أنا أجزم أن التربية أشق عمل في الحياة وأصعب عمل، والعمل الذي لا يمكن أن يثمر بنظريات، لأن الناس مختلفين، الأبناء مختلفين. الآن يلد البطن الواحد يلد توأمين أو 3 أو 4، ثم نجد أن كل واحد منهم
له أحاسيسه، له مشاعره، له طريقة خاصة في التعامل معه. فلا يمكن لمربي أن يعطيك نظريات، لابد على الأب والأم السعي لاكتشاف أبنائهم، وهذه مهمة كبيرة جدا. تسعى لاكتشاف ابنك، تسعى كيف تستطيع أن تغرس فيه المسؤولية. هذه في حد ذاتها مسؤولية أخرى، وهي اكتشاف الأبناء. واكتشاف الأبناء لا يتم في ظل الظرف الحالي الذي نعيش فيه. الحقيقة الآن نحن في أوضاع اكتشاف أبنائنا صعب. إذا كان الأب من يوم يصلي العصر يخرج من البيت ويذهب يعمل أو يتلهى، كثير من الآباء دوامهم إلى الساعة 2 الظهر فقط، يعني موظفين، يعني معظم المجتمع السعودي ليسوا رجال أعمال وإنما موظفين، فكثير منهم يتلهى من العصر إلى العشاء، بعضهم يتعشى في بيته وينام، بعضهم ما يتعشى يروح عند استراحة. هذا كيف يستطيع أن يكتشف أبنائه؟ ثم بعدين يقول أنا حاولت، ما استطيع. أنت عندك قضية اكتشاف ابنك أنت لم تسعى إليها. اكتشاف الابن يحتاج إلى رصد لهذا الابن، إلى تصرفاته، حركاته وسكناته، ضحكاته، بكائك، متى يبكي، متى يضحك، متى يسر، متى يغضب. لا بد أن تكون لماحا. هذه المسؤولية، هذا الرصيد من المعرفة بالابن لا يمكن أن يأتي لأب مشغول دائما عن ابنه، ولا يمكن أن يأتي لوالدة مشغولة دائما عن أبنائها. وأنا أقول مما يشهد له لنسائنا ولله الحمد أنهن أفضل من الآباء في القرب من الأسر، في القرب من الأبناء والأطفال. ولكن أيضا هناك نساء كثير يفوتن كثيرا من الأوقات التي يمكن أن يكتشفن فيها أبنائهن. هذه المسألة، مسألة اكتشاف الأبناء، أنا أتصور مسألة مهمة ومن الأمور التي ينبغي أن نعود إليها. نعم. شكر الله لك يا دكتور محمد. والحقيقة أن حديثك أخرج لي كثير من الأسئلة وهذه الأمسية لن تكفي، ولكن إن شاء الله أن يكون لنا لقاء قادم مشيئة الله. عندنا يا دكتور محمد الآن كثرة السائقين وكثرة العمالة العاملات المنزليات، هل يعني هذا يعتبر من باب الكماليات أم باب الضروريات؟ لأنه أصبح العدد هائل، فهل هو من الأشياء التي تعيق اكتشاف الابن، تعيق تحميله المسؤولية الأخلاقية؟ تفضل يا دكتور. أنا أعتقد أنها ليست عائقا، يعني وجود خدم وخادمات ليست عائقا، وهي ضريبة أو ربما نقول طبيعة للمجتمعات التي هي مرفهة. جميع المجتمعات كلما زادت فيها المادة والترفه الاجتماعي حصلت على هذه الأشياء. كانوا فيما مضى، يعني حينما ننظر إلى جيل التابعين في عصر الدولة الأموية ومن بعدهم في عصر الدولة العباسية، كانوا يملكون خدم، يعني كان ليست مجرد عمل، يعني كان هناك ملك يمين موجود. فقضية الخدم ودخولهم في البيوت واحتياج الناس إليهم يزيد دائما في حالتين: إما أن تغرق الحياة في المدنية، وإما أن يزيد المستوى الاقتصادي في البلاد. فإذا اجتمع هذان الأمران ازدادت الحاجة إلى الخدم والمعينين في هذه الحياة. يعني الحياة القروية مثلا التي عاشها كثير منا، الحياة القروية كانت حياة متقاربة، البيوت متقاربة جدا، الكل يطل على بيت جاره، الناس يسمعون أحاديث بعضهم وربما يشعرون بأحاسيس بعضهم. الاحتياجات لم تكن كبيرة في البيت الصغير، يعني البيت الصغير لم يكن حاجة فيه كبيرة، إضافة إلى أن تقارب المنازل بشدة جعلت البيوت كالأسرة الواحدة، فالناس يكتفون عن الخدم بتعاونهم مع بعضهم، لم تكن هناك حاجة للخدم. الآن حينما زادت المدنية وزادت الأموال، انتقلنا من نظام القرية إلى نظام المدينة، ونظام في المدينة نظام جديد حتى على المدنية عبر التاريخ، نظام الفلل، نظام بعد الناس عن بعض، نظام الشقق المغلقة. هذا النظام الجديد أصبح لا يمكن أن تستطيع أن تستخدم أو أن تأتي امرأة جارك أو بنات جارك لكي يساعدوا في كنس وتنظيف وغسيل الصحون في البيت، لا يمكن أن يكون هذا. فأنت بالضرورة محتاج إلى خادمة،
أصبحت يعني لا نقول ضرورة، نقول حاجة أحيانا منزلة منزلة الضرورة. هل نحن قادرين على القضاء على هذه الحاجة؟ نعم قادرين، لكن هل هي شيء سلبي 100%؟ لا، ليس. أنا يعني أختلف مع من يقول إن الخادمات والسائقين سلبي 100%، وأن أنه ينبغي علينا القضاء على هذه الظاهرة قضاء مبرما. لا، هي بما أنك رضيت أن يكون عندك مجتمع مدني مغرق في المدنية، مجتمع لديه إمكانية مادية، فأنت يجب أن تعلم أن هذا من مقتضياتها، وهذا مر عبر التاريخ. طيب دكتور، لو قلنا بأن الآن الابن، لو اكتشف الأب الآن أن ابنه يعني يعتنق بعضا من الأفكار الدخيلة، سواء أفكار سلبية أخلاقيا أو أفكار سلبية عقديا، ما هو التصرف الصحيح في مثل هذه الحالة عند اكتشافه لهذا الأمر؟ الأفكار الدخيلة يجب أن نعرف كيف وصلت إليه الأفكار الدخيلة. هناك من تصل إليه الأفكار الدخيلة عبر الصداقات، فهذه نتيجة تقصير أب في عملية الوصاية على الابن في قضية معرفة صداقاته، ونتيجة تقصير منه في عملية تحميل الابن المسؤولية الثقافية والقيمية. هناك تقصير حاصل، فتعرف أنها أتت عن طريق الصداقات. إذن لا بد أن تعمل أنت بطريقة ذكية. هذا أحد الحلول وليس كل الحلول. الحلول يستطيع كل أب أن يضع لنفسه مع ابنه، مع حالة ابنه حلا، لكن هذا من باب التنظير. يجب عليك أن تسعى لإيجاد البدائل. لا تستطيع أن تقول لابنك أخرج من هذه المجموعة التي أنت فيها، لكن أوجد له بديلا، أوجد له بديلا. اسعى أن توجد له بديلا بطرق مختلفة، تستطيع أن تفكر في هذه الطرق. إذا كان الطريقة أو الأفكار هذه الدخيلة جاءت عن طريق مواقع التواصل أو التقنية، تستطيع أن تشترك أنت وهو في الدخول على مواقع تواصل أو على تعريف ابنك على تقنية حديثة ممكن أن ترد على هذه القيم الدخيلة التي حصلت عنده، إضافة إلى وضع أسئلته واستشكالاته أو النظر إليها بنظرة جدية، لا تتشنج معها، لا تخاصمه معها، لا تستهتر بها وتحتقرها، كل هذه الأمور. وفكر معه، قل له أن هذه الأسئلة، يعني حاول معه أن تذهب أنت وإياه إلى من يجيب عن هذه الأسئلة بدقة. لا تعتمد على نفسك أنك قادر على أن تجيب عن هذه الأسئلة، ربما أنت لست قادر على أن تجيب على هذه الأسئلة. بعض الآباء يتصور أن كل خطأ فكري يقع فيه ابنه هو قادر على أن يعالجه. هذا غير صحيح. مهما كانت درجة الابن أو درجة الوالد من القدرة العقلية والعلمية، ينبغي أن تستعين بخبرات آخرين وأن تعرف ابنك على هؤلاء الآخرين. هناك الوقاية، يعني أنا بما أن أنت سألتني عن حادث وقع، لكن يجب علينا أن نتكلم عن الأسلوب الوقائي. الأسلوب الوقائي هو العمل بقول الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بماذا؟ بالحق وتواصوا بالصبر. التواصي بالحق مع الأبناء، يعني التواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، هذا في المجتمع كامل. لكن طبعا تتحتم أو تتعين المسؤولية والوجوب، يتعين الوجوب حينما يكون التواصي مع من؟ مع الأبناء. التواصي بالحق، ما معنى التواصي بالحق؟ أي تكون دائما التربية على الحقيقة، ليست التربية فقط أنك تصلي وتصوم، أنك تربي على الصيام وتربي على الصلاة. التربية أيضا الفكرية لا بد أن تنقل له دائما في أحاديثك في مجالسك، تنقل له الخبرة القيمية التي كان آباؤنا وأجدادنا ينقلونها لمن بعدهم. هذا النقل القيمي ضروري جدا في التربية. تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيضا تجعل لابنك فرصة التواصل، هي عبارة عن تواصوا، لم يقل أوصوا وإنما قال تواصوا، يعني فيها تفاعل. تجعل لابنك فرصة أن يطرح الحق الذي من جانبه، أن يقدم لك المعلومة التي اكتسبها في باب التواصي بالحق والتواصي بالصبر. طيب دكتور محمد، ماذا نجيب من يقول بأن مثل هذا يعني محاولة نقل الثقافات من جيل إلى جيل إلى جيل، من يعني يصم هذا بأنه رجعية أو عودة إلى الماضي أو تمسك بعادات بائدة؟
ماذا نجيب مثل هؤلاء يا دكتور محمد؟ هؤلاء لا يمكن أن تجيبهم، لأنهم ينطقون أو ينطلقون من أهواء ومن ثقافات اكتسبوها هم دخيلة على هذا المجتمع، وربما كان بعضهم ضحية لعدم تناقل أو عدم تناقل الأجيال كما قلنا هذه القيم. فمن الطبيعي أن يتكلموا بمثل هذا الكلام. وزن الشيء بأنه رجعي أو ليس برجعي، وزن الشيء ليس بنظرة أصحاب الأهواء، وإنما وزنه بميزانين أو ربما نقول 3 موازين. هل هو موافق للفطرة الإنسانية أو مخالف لها؟ هل هو موافق لمقتضيات العقول الراجحات أو مخالف لها؟ هل هو موافق لتعاليم الدين أو مخالف لها؟ فإذا نظرنا إلى هذا التواصي وهذا الإرث القيمي، نظرنا إليه بمجموع هذه الأمور فوجدناه موافق للفطرة، موافق للمعقول، موافق للنصوص، لا يمكن أن نصمه بالرجعية. الذي يوصم بالرجعية هو المخالف لهذه الثلاث أو مخالف لأحدها. إما أن يكون مخالفا للفطرة، لا شك أنه هذا لن يكون موافقا للدين ولن يكون موافقا للعقول الراجحات. وأي عقل يتقبل أمر موافق أو مخالف للفطرة، مثل ما يشاع الآن المنظمات الأموية والمؤتمر الذي سيعقد غدا في أندونيسيا لإقرار ما يسمونه بالأسرة المبتكرة، الأسرة التي تتكون من رجل ورجل وامرأة وامرأة. هذا الآن يقر عالميا، يعني الآن الأمم المتحدة تشرف على إقراره في أندونيسيا، وهي بلد إسلامي، وتحشد له سفراء كثير من الدول الإسلامية وكذا، حتى يكون أنظمة تطبق في هذه الدول. طيب هل هذا الأمر الذي الآن موافق للفطرة؟ هل هو موافق للعقل الراجح؟ هل هو موافق للدين؟ لا شك لا يمكن، حتى للغرب أنفسهم لا شك. هؤلاء الذين الآن يحبون أن تشيع هذا الأمر، حينما تسائلهم هل هو موافق للأسرة، لا يمكن أن الموافق للفطرة لا يمكن أن يجيبوا بالإيجاب. فأنا أقول ميزان الرجعي وميزان التقدمي، ليس الميزان الرجعي والتقدمي هو الأهواء، وإنما هذه الموازين الثلاثة التي ينبغي أن نزن عليها تصرفاتنا. دكتور محمد، لعلي فهمت من كلامك على أن نقل مثل هذه القيم والتقاليد التي تميز الأسرة المسلمة في هذا البلد، بلد التوحيد، يحتاج إلى فهم من الأب عن ما هو عادة كمالية وما هو قيمة أصلا أساسية. لأن البعض، لا تتفق معي بأن البعض من الآباء قد يكون هو السبب في انحراف ابنه عندما غذاه بأن عادة كمالية هي قيمة أساسية في حياته، فيعتبر الولد هذه قيمة أساسية، وعندما يعني يصبح خلل أو كذا يعني يشتاط غضبا ونفرة من الأب ومن الأسرة. فهذا الأمر ما ضابطه عند الأب، عند ولي الأمر؟ نعم، أنا أوافقك على أن من الآباء من عندهم هذا الأمر، لكن لو نظرنا إلى هؤلاء الآباء الذين لا يفرقون بين القيم وبين الكماليات، لوجدنا أن هؤلاء الآباء هم من الآباء جيل 50 سنة الأخيرة. معظمهم من جيل 50 سنة الأخيرة، وكثير منهم لم يحظوا بالتربية القيمية التوارثية التي أتكلم عنها. فهم أناس لظروف كثيرة، إما أنه خرج من أسرته مبكرا، أو أنه ابتعث إلى الغرب في وقت كانت بلادنا أكثر قروية، وأصيب بصدمة حضارية ثم عاد وربى أبناءه، أو أنه تأثر أصيب بعقدة النقص أمام القيم أو الطرح الأجنبي، فضعفت أو ضعف تمييزه بين القيم وبين الكمال. هؤلاء الآباء هم من هذه النوع، من هذه الطبقة غالبا، من هذه الطبقة. هؤلاء الحقيقة يحتاج لهم نفسهم، نفس الآباء يحتاج له إعادة تأهيل، أو مثل ما نسمي يسمونه في الإخوان في الجوالات والكمبيوترات فرمتة. يعني آباء الحقيقة جيل من الآباء ليسوا ولله الحمد
لا يمثلون غالبية ولله الحمد، لكنهم موجودون. هؤلاء يحتاجون الحقيقة إلى إعادة تأهيل قيمي، وفي حال وجود أبنائهم نحن في حاجة الحقيقة إلى إحياء المحاضن التربوية. نحن لدينا في المملكة العربية السعودية كانت أنجح تجربة محاضن تربوية مرت على المملكة في العالم، يعني الإسلامي أكمل، هي التي مرت على المملكة العربية السعودية عبر المراكز الصيفية، عبر المخيمات الدعوية، عبر أشياء كثيرة جدا. المحاضن الدعوية هذه استطاعت أن تأتي بمثل هؤلاء الأبناء الذين يعني ينقصهم بعض التقويم الأسري، فأعادت تأهيلهم. صحيح أن مثل هذه المحاضن استغلت من بعض أصحاب الطروحات الخاطئة، أيضا حوربت عالميا بحجة أحداث 11 سبتمبر، صار عليها محاربة عالمية وحصار. كل هذا صحيح، وعلى المؤسسات التي كانت تقوم بها صار هناك حصار. لكن أنا أقول الآن أدعو إلى أن نعود، أدعو وزارة التربية والتعليم، وزارة العمل والشؤون الاجتماعية، أدعو وزارة الشؤون الإسلامية والشؤون الإسلامية والدعوة، أدعو هذه الوزارات إلى العودة بالمحاضن التربوية إلى ما كانت عليه، وتلافي السلبيات التي كانت موجودة. نعم، كان هناك سلبيات، أنتجت هذه السلبيات أفكارا خاطئة، أنتجت تصرفات خاطئة، هذا ما لا يشك فيه، لكن الغالب الأعم عليها أنها أنتجت جيلا متدينا محبا لدينه محبا لوطنه. هذه المحاضن ينبغي أن تعود بتلك القوة نفسها التي كانت عليها، وتعود أيضا بفلترة، بمعنى اختبار سلبياتها الماضية وتلافيها. هذا ليس علاج أخطاء المحاضن التربوية القديمة هو إلغاء هذه المحاضن أو التضييق على هذه المحاضن. وأعتقد ولله الحمد أن هذا المخيم الدعوي والخيمة الدعوية التي الآن هذه سنتها الثامنة، وشرفت ولله الحمد من فضل الله وتوفيقه أن أشارك فيها 3 مرات، هذه المرة الثالثة التي أشارك فيها، وأشرف أيضا بأن أشارك فيها مستقبلا. مثل هذه الخيمة الدعوية هذه تعيد تشكيل المحاضن التربوية، وينبغي علينا احتواء أمثال هؤلاء الأبناء، احتوائهم بالطرق التي تتناسب، طرق علمية تتناسب مع عقليات الأبناء وتطورها أو تغيرها. طيب دكتور محمد، الآن يعني كثير من المجتمع هو متعلم، يعني الأمية قد تكون قليلة جدا أو شبه معدومة. كثير من المجتمع هم من يعني طبقة المتعلمين. الآن الظواهر السلبية الكثيرة عند كثير من الشباب والفتيات في المجتمع، ألا يجعلنا هذا نقول أنه أيضا قد يكون التربية بالقدوة غائبة؟ ألا يجعلنا نقول إذا غاب دور الأسرة فالمهمة تقع على من؟ على عاتق من؟ هذه أسئلة ترد يعني في المجتمع. نعم، هو الحقيقة نحن عندنا الحياة المدنية والحمد لله الرفاه المادي الغالب ولله الحمد على مجتمعنا أفقدنا أمرا مهما جدا. التربية ليست مهمة الأب والأم وحدهم أو وحدهما، التربية هي مسؤولية الحي، مسؤولية الشارع الذي تعيش فيه، مسؤولية القرية، مسؤولية المدينة. الحياة المدنية فرضت علينا أن تكون التربية هي مسؤولية الأبوين فقط. القرية التي كان الناس يعرفون بعض فيها، أو الحي داخل المدينة، أو الشارع داخل المدينة الذي كان الناس كلهم يعرفون بعض، وكل منهم قيم على الآخر، وصي على الآخر، وكل منهم مصدر للقيم، مصدر للأخلاق، هذه انقطعت للأسف. وحينما نقول إن الأب والابن أو الأب والأم هما المسؤولان الوحيدان عن التربية، لا شك أننا سنضيع جانب مهم من جوانب التربية الحقيقية، وهو أن الشارع يفترض أن يكون من المربين. الآن للأسف الشارع صار مصدر ماذا؟ مصدر إزعاج. مصدر إزعاج لم يعد مصدر تربية. نعم. في الماضي كان الشارع مصدر تربية وتلقين للعادات السيئة. نعم. نحن نريد
أن نعود أو نعيد هذه الإيجابية للشارع، أن يكون الشارع مصدر تربية، وهذه الإيجابية لن تكون إلا عبر تواصل الأحياء فيما بينهم. الآن مشكلة التعارف بين الأحياء في مجتمعاتنا المدنية هذا ضعيف جدا. يعني الشارع الواحد تجد امتداده 300 متر، لا يعرف أحد الذي في أدنى الشارع، لا يعرف من في آخره. بل البناية الواحدة فيها 6 و8 شقق أو 10 شقق، يعني يسكنها 10 عائلات، لا يعرف أحدهم ما بداخل بيت الآخر. وهذا البعد المجتمعي، الانفصام المجتمعي السيء أدى بنا إلى أن تكون هناك مخاطر كبيرة جدا. أيضا عدم شعور المجتمع بمسؤوليته، عدم شعور ابن الشارع أو الأب المسكون في الشارع، الساكن في الشارع أو الساكن في القرية، عدم شعوره بمسؤوليته عن ابن الجيران. هذه مسألة مهمة جدا، هذه مما تفقد الآن للأسف. حينما يخرج أحد أصحاب الصلاح والفلاح من بيته إلى مسجده ويرى أبناء جاره على خطأ، لا يشعر بمسؤوليته تجاههم. وجاره أيضا لا يعطي مساحة، جاره والد هؤلاء الأبناء الذين وجدهم الجار على خطأ، لا يشعر هو أيضا أو لا يعطي هو أيضا مساحة لجاره كي يكون مسؤولا عن أبنائه. فنحن شددنا على أنفسنا، يعني حينما نقول هؤلاء أبنائي ما حد مسؤول عنهم، ما لك شغل في أبنائي، ما لك شغل في عيالي، أنا ضيقت على نفسي. صحيح. لماذا أضيق على نفسي؟ لماذا لا أجعل المجتمع معي شريك لي في هذه التربية؟ وأنا أقول يجب أن يدرس هذا الأمر ويوضع له دراسات كيف نعود بالمجتمع. أعتقد أن فكرة مراكز الأحياء التي أنشأتها وزارة الشؤون الاجتماعية قبل أكثر من 10 سنوات، هذه الفكرة ضرورية جدا، أو من الضروري جدا أن تفعل مراكز الأحياء كي تعيد هذه المهمة المهمة التربوية للمجتمع تجاه بعضه. لكن للأسف إلى الآن أجد مراكز الأحياء يعني نشاطها شبه ضعيف في الجانب التربوي أو جانب إعادة وصاية المجتمع على بعضه. الله حينما قال والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا، معناه أن فيه وصاية من المجتمع على بعضه، وصاية من الشارع على بعضه، وصاية من هذه الوصاية يجب أن يعاد تأهيلها ويعاد إنشائها في مجتمعنا. دكتور محمد، أنت ألمحت إلى قضية وذكرتني بأمر مهم شاع خبره في بداية الأسبوع الماضي، وهو عندما أقر مجلس الوزراء إنشاء مجلس أعلى للأسرة. استشعر هذا الخطر وبرئاسة وزير العمل والتنمية الاجتماعية. أيضا لعلك يعني أنا فهمت منك يا دكتور محمد أنه من حماية الأسرة من الأفكار الدخيلة، نقل الثقافة والقيم التي توارثناها عبر الأجداد والآباء، بالإضافة إلى الجلوس مع الأبناء أكبر وقت ممكن، بالإضافة إلى تقبل الحالة المخالفة التي عند الولد ومحاولة معالجتها ومناقشتها. رأيك دكتور محمد، هل تسهم كثرة تأسيس لجان التنمية الاجتماعية الأهلية وجمعيات التنمية الأسرية في البلد، هل تسهم في إن شاء الله في حماية هذه الظاهرة؟ أنا أقول ستسهم إذا عملت بمبدأ وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، إذا كانت مشاريعها تهدف إلى إعادة وصاية المجتمع على بعضه، أن يكون المجتمع مؤمنا عاملا بالصالحات متواصيا بالحق متواصيا بالصبر. الإيمان وعمل الصالحات يأتي عن طريق إشاعة الدعوة، أن تقوم هذه اللجان بإشاعة الدعوة وتساعدها مكاتب الدعوة ويساعدها الإعلام النظيف، كل هذه الأمور تساعد على إشاعة الإيمان وعمل الصالحات. تأتي قضية التواصي بالحق والتواصي بالصبر. يعني الآن نحن منشغلين كثيرا جدا، نحن عندنا في سورة العصر 4 عناصر، وهذه ال4 عناصر هي التي من أجلها قال الشافعي رحمه الله: لو لم ينزل الله
على عباده إلا سورة العصر لكفتهم. لاحظ الإمام الشافعي قال هذه الكلمة: لو لم ينزل الله على عباده إلا سورة العصر لكفتهم. لماذا؟ لأن هذه العناصر فيها خير الدنيا وخير الآخرة: الإيمان، عمل الصالحات، التواصي بالحق، التواصي بالصبر. الآن نحن الهيئات والمؤسسات الدعوية ومؤسسات التنمية الأسرية وغيرها تهتم كثيرا بالإيمان وعمل الصالحات، وهذا أمر طبعا في غاية الأهمية لأنه يهتم بركنين. لكن جانب التواصي، إعادة تأهيل المجتمع لكي يكون وصيا صاحب وصاية على بعضه، هذه لم تعد. أنا أؤكد لك أن لجان التنمية الأسرية ستظل كدواليب الهواء تدور هكذا دون إنتاج ما لم تصب مشاريعها في تعزيز قيمة التواصي، بمعنى أن يكون في جانب التربوي. نقول إن كيف يكون التواصي في الجانب التربوي؟ التواصي في الجانب التربوي هو أن أشعر أنني مربي ليس لأبنائي فقط، وإنما مسؤول عن تربية أبناء الحي، أبناء الفخذ أو الأسر القريب من القبيلة، أنا مسؤول عن تربيتهم. هذا واحد. أن يعطي كل أب مساحة للآخرين كي يمارسوا حق هذه الوصاية. نعم. يعني ألا يكون يعني متشددا في مشاركة المجتمع تربية أبنائه. نعم، تربية أبنائهم وتربيتهم لأبنائهم. هذا التشدد وهذا التشنج هذا فيه نوع من الأثرة، وفيه نوع من اعتبار أنه هو المسؤول وحده، وهذا مخالف للتاريخ كله. في التاريخ كله يعني لا تجد إلا العصور المدنية هي التي تكون الأب والأم فقط هم المسؤولين عن تربية أبنائهم. طيب دكتور محمد، لعلك يعني تعطينا شيئا من، لو أن أو مقولة دارجة هي عند كثير من أولياء الأمور وأرباب الأسر، أنه الابن يعني بالمعنى الدارج لا تعطيه وجه، لا تجلس تسولف معه، لأنه إذا جلست تسولف معه بعدين يتجرأ عليك، خلك حازم. هذه مقولات دارجة في المجتمع يا دكتور. هذه الحقيقة دارجة في المجتمع نتيجة التخلف التربوي الذي نعيش فيه في بعض الجزئيات، ليس تخلف تربوي كامل، التخلف التربوي في بعض الجزئيات. نحن تكلمنا عن إشعار الابن بالمسؤولية. كيف يمكنك أن تشعره بالمسؤولية وأنت حتى مسؤولية الخطاب، مسؤولية الكلمة لا تعطيه إياها؟ لابد. كيف تستطيع أن تغترف ما في داخل صدره دون أن تعطيه مسؤولية الخطاب والقدرة على الحوار؟ هذه الحقيقة تخلف فكري. أنا بعض الناس، يعني أنا الحقيقة لا أعلم أن هذا كان موجودا عند آبائنا. كان صحيح آباؤنا الذين أدركناهم، وأنا أحد من أدركهم، كانوا ينهوننا عن الكلام في المجالس الكبيرة. صحيح. يقولون إذا شفت الرجال الكبار يتكلمون لا تتكلم كذا، كانوا ينهوننا عنها. لماذا؟ لإشعارنا بقيمة مهمة وهي فضل الكبير، فضل صاحب السن. هذه هي تربية، لكنهم لم يكونوا يرفضون حديثنا، بل كانوا يتعجبون من أحاديثنا، يشجعوننا، يفرحون بما نقول، يناقشوننا بما نقول. هذه التربية التي ترباها الجيل الذين في سني والذين أكبر مني. ربما الذين من بعدي وجد عند بعض الآباء هذه النقيصة الحقيقة، الخطأ، الخلل في التربية. وهذا الخلل أحيانا يكون الحقيقة في عدم جرأة الأب على مواجهة نفسه، لأن الأبناء كثيرا ما يكونون مرآة لآبائهم. فيأتي الابن الصغير ويطرح سلبية من السلبيات التي شاهدها عند الأب. الأب لا يريد أن يتنازل عن هذه السلبية، يريد أن تبقى. مثلا كان يكون الأب مدخنا، لا يريد أن يترك التدخين من أجل ولده، ولا يريد أن يجيب جوابا فيه صراحة. فتجده ينفر من مثل هذه الأسئلة. أو تجده مثلا كثير بعض الآباء يقول الأطفال يقول يعني يعاتب والده بأنه شديد في معاملة أمه، أو شديد في معاملة أسرته،
أو أنه تصدر منه عبارات سيئة. الأب لا يريد أن يتراجع عن هذه العبارات، لا يريد أن يتراجع عن السلبية، فتحدث مثل هذه القضايا. حقيقة يا دكتور محمد، أنا لو كان الخيار لي وللحاضرين لاستمرينا إلى الساعة 1، ولكن نحن نعلم أنه كان يعني لديك دورة أو محاضرة عند الجانب النسوي لمدة 4 ساعات، ونحن نريد يعني أن نكون أيضا عطوفين معك ولا نكون قاسين، فلذلك سنتيح للجمهور الكرام سؤالين إن سمحت لنا وتجيب عليها، ثم سنختم يا دكتور محمد. الأخوان اللي عنده سؤال الدكتور محمد سعيد، بس الدكتور محمد سعيد مشترط لا تصعبون الأسئلة، بارك الله فيكم. تفضلوا يا إخوان. تفضل يا أخي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور محمد حياك الله. يا مرحبا أهلا بك. أنا أتابعك في قناة المستقلة على كل حال. الله يجزاك خير إن شاء الله. الآن نحن في ظل ثورة التكنولوجيا والفضائيات اللي أدت إلى أنماط جديدة في الحياة كما تفضلت. يعني نحن نحاول نبحث عن حلول جذرية. دائما المسلمين يقفون في موقف ردة الفعل مما تضخه المصانع والاقتصاد الرأسمالي وكذا والاستهلاكي. نريد يعني حلول جذرية عملية لإنقاذ هذه الأجيال، يعني اللي صار وضعها صراحة وضع جدا مزري، ونواجه يعني التحديات ببرامج عملية لحماية الشباب والفتيات خاصة من الأفكار الدخيلة كما تفضلتم، وتعرض يعني على المجتمع كافة من خلال وسائل الإعلام، من خلال يعني وسائل التواصل، وتكون هذه الوسائل والأدوات بقدر التحدي العالمي الذي يعني يفرض على الأمة اليوم فرضا للأسف الشديد. جزاك الله خير. شكرا لك. تجيب يا دكتور محمد. بارك الله فيك. الحقيقة وسائل التواصل الاجتماعي الآن بلغ خطأها أمرا عظيما جدا، ولا أعتقد أن الأب والأم أو الأسرة قادرون وحدهم على إنهاء مثل هذا الخطر أو حماية أولادهم، لأنك حينما تحرم أبنائك المشاركة في هذه الوسائل فأنت الآن كأنك تبترهم من المجتمع، وسوف ينظرون إليك نظرة سلبية، يعني حين سينظرون إليك على أنك متعصب. لماذا؟ عمي أبنائه عندهم، عمتي أبنائها عندهم، خالتي أبنائها عندهم، وهكذا ينظر إلى المجتمع كله. فالفرد لا يستطيع أن يقوم بالشيء الكثير تجاه مثل هذه الأمور. لا بد أن يكون أولا توعية مجتمعية كبيرة جدا وقوية جدا، وربما لو احتيج أن يسن لها أنظمة للحد من تداول الأبناء وتداول الصغار لوسائل التواصل، وضع عمر معين. يعني هذا الأمر يجب أن يكون ثقافة اجتماعية، يعني قد يصعب وضع نظام فيه إلى أمد معين، قد يصعب وضع نظام، لكن يجب أن يكون ثقافة اجتماعية أنه عيب أن يرى ابن دون سن 15 مع جوال أو جوال ذكي على الأقل. نعم. جوال ذكي. إذا شاعت ثقافة العيب في هذا الأمر ربما تحد من هذا الأمر. صحيح. لكن للأسف بدل أن يشاع أن هذا عيب، أصبح العيب هو أن لا يكون مع الابن. نعم. فهذا الأمر إشاعة أن هذا عيب، وأن هذا خلل في التصرفات، وأن هذا عبارة عن نقص في مسلك الأبوين في تربية أبنائهم، ينبغي أن تتضافر فيه وسائل الإعلام، تتضافر فيه الجهات الرسمية من حيث وضع أنظمة. مثلا الآن حينما أرادوا أن يمنعوا التدخين في الأماكن العامة، جاء نظام بمنع التدخين في الأماكن العامة. الناس تمردوا على هذا النظام فترة، ثم بعد ذلك أصبح الآن من المعيب أن تدخل مطار وتشوف فيه واحد يدخن. يعني أنا أذكر في قبل 15 سنة مرة حصل لي موقف، دخلت أحد المستشفيات وفي واحد يدخن،
فنهيته عن هذا، وحدث بيني وبينه شجار رافض لهذا الأمر. الآن لا أعتقد أن أحدا يجرؤ أن يدخل المستشفى وهو يدخن، يمشي في الأسياب ويدخن. نعم. لماذا؟ لأنه شاع أنه عيب هذا الأمر. انتشر حقيقة أن هذا الأمر عيب، وبدأ هذا الانتشار كونه عيبا بدأ بكونه نظام. نعم. فيعني لست هنا مؤهلا لأن أعطي مواد لأنظمة، لكن مشاريع ربما تنفذ، تكون أنظمة تساعد على أن تنشئ قيمة. نعم. النظام أحيانا ينشئ قيمة، لكن أن نقول والله عيالنا يعني الآباء والأمهات كثير منهم يبذلون جهود في هذا جيدة، لكن ربما لا تنجح هذه الجهود في ظل عدم وجود ما ذكرت. جزاكم الله خير يا دكتور. أحد عنده الأخ تفضل يا شيخ. تفضل. نعم. الميكروفون يا شباب. ميكروفون. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله وبركاته. استأذن الأخ يمكن اللي أشير له. يا مرحبا. شكر الله لكم يا شيخ محمد والأخ علي. لعلكم يا شيخ أشرتم ضمن الأمسية عن أهمية الدعاء للذرية وللأسرة، وهذا شيء مليء بالقرآن أو مليء في القرآن وكذلك في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، التأكيد على الدعاء للذرية، فلعلكم يا شيخ تؤكدون على مثل هذا. جزاكم الله خيرا. جزاك الله خير. أنت الحقيقة أجبت. أنا في ظل سياق الأسئلة للأسف يعني فاتني أن أتحدث عن هذا الأمر، وهذا أمر من القصور. جزاك الله خير. وقد يكون شيئا يعني لازما وواجبا على لا، هو أثرة استبقاها الله سبحانه وتعالى للأخ وحرمني منها، جزاه الله خير، أن تكون له وأن يتحدث عن آثر الدعاء. الدعاء للذرية هو سنة أبينا إبراهيم، وأصلح لي في ذريتي عليه السلام. يعني الدعاء للذرية أمر مهم، ولولا أنه مهم لما جاء، كان سنة للأنبياء ولما جاء في القرآن الكريم. وإغفال جانب التوفيق الإلهي، نعم، إغفال جانب التوفيق الإلهي في صلاح الذرية، هذا أمر الحقيقة عيب كبير أيضا. نعم. يعاني منه كثير من الناس. والحقيقة نحن مقصرون في الدعاء لأبنائنا في صلاة الليل، لأن صلاة الليل الآن أصبحت من السنن المضيعة عندنا. وصلاة الليل دواء ناجع لفساد الأبناء وضياعهم. كثير من الناس كان عنده أبناء فاسدين، وقام الليالي شعر بهذا الخطر، وأصبح يأطر نفسه، هو لم يكن من أهل قيام الليل، فأصبح يأطر نفسه ويقوم الليل لأجل الدعاء لابنه، فاستجاب الله سبحانه وتعالى بعد صبر. سبحان. فهذا الدعاء مثل ما ذكر الأخ السائل جزاه الله خير، جزاك الله خير، أمر مهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا عليه. وأيضا ليس الدعاء للأبناء وحسب أيها الإخوة، الدعاء للأمة بأسرها. الآن الأمة بأسرها في موقف صعب جدا، تعرفون لا يحتاج الواحد يفصل فيما ينتابها. بلادنا خاصة تواجه أخطار كبيرة جدا، فأن يفردها الإنسان في صلاته، حتى صلاة الفريضة، أن يفرد الإنسان الأمة أجمع، وأن يخص بلادنا وأن يخص قادتنا بالدعاء بالتوفيق، وأن يوفقهم الله سبحانه وتعالى لما يحبه ويرضاه، ويجنبهم شرور دعاة الفساد والإفساد، ويجعلهم هداة مهتدين. هذا أمر لصالحنا نحن، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا عليه. جزاكم الله خير يا دكتور محمد. وأنا قلت يعني أنها سؤالان، ولكن بما أن هذا طلب وقد أشرنا للأخ الكريم، فلعله يعني يتحفنا بسؤاله في إيجاز. جزاك الله خير. في الأمام يا صالح. أثابكم الله وما قدمتم وأثريتم الحلقة، جزاكم الله خير وكتب الله ميزان حسناتكم. بدي يا دكتور محمد الإشادة بالتعليم بالقدوة. نعم. جزاكم الله خير. جزاك الله خير. القدوة لعلنا أشرنا إليها، وإن كانت الإشارة ليست دقيقة بالشكل في قضية التواصي. التدخين نعم، في سياق التواصي قلنا
تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تكلمنا عنها أنها ليست القدوة هي مسؤولية الأب وحده، وإنما مسؤولية الشارع أيضا. حينما يتواصى الناس بالحق ويتواصون بالصبر فمعناها أنهم يصنعون من أنفسهم قدوات صالحات لأبنائهم والأجيال القادمة. نسأل الله التوفيق للجميع. جزاكم الله خير يا شيخ محمد، وبارك الله فيك وفي الله. علمك. أمين. ونفع الله بك. اللهم آمين. انقلوا إخوتي الكرام عن الدكتور محمد السعيدي: لا بد من تناقل الثقافات عبر الأجيال، لا بد أن نغرس القيم التي توارثناها عن آبائنا واجدادنا لأبنائنا في سبيل حمايتهم من الأفكار الدخيلة. انقلوا عن الدكتور محمد أيضا أنه لا بد من الجلوس والمكوث أطول فترة ممكنة من اليوم مع الابن ومحاورته وسؤاله عما واجهه في مدرسته وفي محيطه الاجتماعي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسدد الخطى وأن يصلح لنا أبناءنا وأبناءكم، وأن يحمي أسرنا في هذه المملكة العربية السعودية وطننا الحبيب، وفي سائر بلاد المسلمين من الأفكار الدخيلة ومما يراد بها من سوء. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في خيمة أبهام، في خيمة أبهام، في خيمة أبهام الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا